السلام عليكم. نهاركم مبروك ورمضان مبارك. دونك رانا هنايا راكم تشوفوا le 27 avril, lundi 27 avril 2020, 13h15, 41 secondes. Donc la vidéo, c'est pas pour donner des leçons à nos responsables locaux, d'Oran ou là. C'est juste premièrement, des observations, deuxièmement, des sujets critiques, troisièmement, des suggestions. Vous savez, j'ai le droit normalement, j'ai le droit. Mais c'est rien du tout à dire. La photo, dites-ha, la page تاع Oran d'aujourd'hui, d'hier. Oran d'hier et d'aujourd'hui. Syed Meskin, Allah يجازيه, il a posté la photo, il dit que j'ai piqué le site, pour dénoncer un commerçant, soi-disant commerçant. Un commerçant, اللي دار حل هنا فتح هنايا pour sur le boulevard Magenta. و ce qui est bizarre السيد قال sous les arcades. شوف وصلوا الناس دخلوا هادو في راسهم بلي هادو سي دي زاركاد. هادو لي بسودو زاركاد ردوهم دي زاركاد. هاد لا كونستركسيون إليسيت ندارت يا 25 ans ولا 30 ans جو مغابيل با. وانا كنت حاضر نهار كنت نجي هنا ندير لي كور تاعي هنا في لا بيبليوتيك. يا 30 ans ولا 25 ans جو مغابيل بلو. هادي كان طريق جو مغابيل با لو نون تاعها كيسموها. هادي كان طريق entre la maison du colon اللي راهي بالي de la culture ولا cathédrale. كان طريق بيان ايري كان une station de taxi au début من تحت كاع. Je me rappelle pas le nom تاع هاد الطريق الله غالب, c'est pas grave. Je ne sais pas le responsable comment il a eu l'idée tellement يبغوا البريكولاج je critique هنايا بريكولاج عقلية بورني تاع بصح. à l'époque كنت واقف انا واحد صاحبي اركيتكت قعدنا نشوفو مخلوعين جاتنا بيزار كنا جون اتيديون هما فرحانين هادوك لي ريسبونسابل حاجة كبيرة داروها. جا واحد قالنا كاسكو فو بونسي. جيت انا كاريمون قلت له هادي شكلها هادي راكم تغمو في هاد الجهة زعف. ميم لارشيتكت داك صاحبي قال له هادي شكلها. قالك نتوما صغار ما تعرفوا والو. سكتنا وصافي اش تقول لهم لا علينا. هذه انكدوت العجب شفت في هذيك البلاد هذيك برحمة الوالدين. علاش ما داروا هادو لي زاركاد هادو اللي بناو لا كاتدرال واللي بناو لا ميزون دو كولون اللي راهي باري لا كولتور علاش ما داروهاش هما داروها. علاش انت تجي ان سيكل ابري ديرها. هذه pour moi c'est une construction illicite. Ou d'ailleurs, il y a une loi qui interdit de construire devant les sites historiques. هذا راهي classé la cathédrale. T'as pas le droit, tu es un criminel. هذا c'est un crime urbanistique ولا je sais pas كيسموه هذا الكريم هذا. هذا c'est un monument historique هذا monument historique. علاه تبني هنا؟ Je me demande. اسكو راني غلط ولا نتوما؟ كل واحد كومون يفوا لي شوز. جي ريان كومبري. انا نبغي نهضر هضره دارجه ما نبغيش اللغه العربيه الفصحى ولا لو فرونسي كلاسيك ولا هذاك اكاديميك باه الناس قاعد تفهم. انا فهموني يا سيدي 30 عام
وراهم لي هو ريسبونسابل دوغون، وراهم هادوك لي اسوسياسيون، وراهم هادوك لي غروند غول سوا ديزون ولاد بلاد، انا ولد بلاد منا، وراكم حتى واحد ما ضره قلبه وغطاه. علاه ولات بور موا سي ان بيدونفيل كونستركسيون ليسيت سي انتردي اون بلوس. ولات هنا تاع لا بوبال الريحه تاع لي زيوغين الكلوشار هنايا. راكم زيت اون تخان دو كلوشارديزي اورو، مش عارف هادو راهم حيين ولا ماتوا هادو اللي داروها. وهادو لي جورناليست ما يديروش دي انفستيغاسيون. شكون هاد السيد؟ كومون سا سفي ils ont défiguré هاد l'espace، هاد السيت هيستوريك l'espace هذا تاع بلاص جوندار وكاع. سيتو هادو لي انفستيغاسيون تاع لي جورناليست يديروها، سوا تاع بابي ولا تاع اوديو فيزيوال. وجي روماركي النيفو طايح تاع الجورناليست، يوري لك ان ديفو بصح ما يروحش يدخل شكون دار داك الديفو. كيما هنايا داك يعرفونا شكون، ويهضروا مع الديريكتور اللي راه راقد هذا تاع الثقافه، ويهضروا مع لو مير، ويشوفوا السيرفيس تكنيك، ويشوفوا تاع اليوربانيزم تاع لورد دي زاركتيكت، يديروا توت ان دوكيومونتير هنا بور اون اور. شنو التمخريق هذا؟ faut tout revoir l'enseignement تاع لي جورناليست هادو. كيما هذاك الشيخ النووي تاع نهار يولي لي ديفو بصح ما يروحش يدخل على المير ولا لي ريسبونسابل. سي بيان سكيل في مالغري التبهديل تاعه بصح سي بيان، بصح ما سي با كومبلي. ما يروحش يدير دي انفستيغاسيون، يورينا دار عوجه بصح ما يروحش عند السيرفيس تكنيك يحضروا ولا يفهمونا كيسكي سي باسي ويكشفوا الريسبونسابل اكزاكتومون. هذا ما كان سي بور ترونسمي فيغ باسي لو ميساج. برحمة الوالدين فورازي هذه اون اورجونس، اون اورجونس. الى 30 عام جاتكم نورمال، سي با نورمال صح. 30 عام جاتكم هذه الصراحة نورمال؟ لا حول ولا. راكم تجوا لبرشلونة، راكم تجوا لفرنسا، راكم تشوفوا، راكم تحوسوا. بصح نعرف عقليتكم، تروحوا غير لي مارشي خاطيكم هاد الصوالح، تروحوا غير المارشية تاع العرب وكارفور اوشو. راني قلتها في لي فيديو تاعي، سي لا رياليتي، مانيش نكذب ولا نعاير. هذيك هي، هذه لا مونطاليتي تاع نو ريسبونسابل. هاي السلام عليكم. جيسبر vous allez la raser. حبسوا لينا هادشي. وكاين هذاك كيوسكا ميوزيك اون فاس دوماج ما عنديش ليماج، اون فاس كيسموه هذاك التريبيونال تاع وهران هذاك اون فاس. هذا مام هذا اون فاس كان طاسيلي جو مابيل بلي كنا نتقهوو فيه بكري. هاد شحال ما كنتش الوهران. الله يرحم بوك خليتوه يديرو القهوة تما طاسيلي، إلا كيعاودو يردوها لوطونتيك يخلوه كوز دو ميوزيك. سبحان الله، قولوا علينا دوك الحيطان. هيا السلام عليكم. هذا مكان، هيا تهلاو في رواحكم.